السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احمد او شونج اكس بونج. قبل اخليكم على المقطع في كلام بالمقدمة مهم لازم اقول لكم اياه يا جماعة. اول شيء اللهم لك الحمد يا اخوان، من زمان خاطري اسوي ذا الشيء والان جت الفرصة اللي اتكلم لكم عنه واسويه. باذن الله يا اخواننا يوم الاحد ويوم الاثنين والثلاثاء القادم راح تكون في شيء مفاجاة كذا لكم، تستمتعون بالوقت اللي انتم فيه طفشانين بشيء اسطوري. وش الشيء هذا يا احمد؟ اسمع، باذن الله ان بالايام هذه راح تقام بطوله كبيرة جدا بدعم من وزارة الرياضة وايضا اتحاد الرياضات الالكترونية والذهنية، وايضا بتنظيم فانجارد، وفوق هذا كله STC مقدمين جوائز بقيمة 20,000 ريال، ولكم يا المتابعين 200 هديه منوعة، ممكن اللي ما ادري اشياء كثيرة. وين بتكون هذه؟ في البث المباشر بقناتي. متى؟ احد واثنين وثلاثاء، بعد تقريبا بكره، بعد بكره اي. ويوم السبت اللي هو بكره من وقت المقطع راح تكون في فعاليات ومسابقات لكم. جالسين نحاول قدر المستطاع ان احنا نسوي فعاليات في وقت الحجر هذا بحيث انكم ما تطفشون وتستمتعون. طبعا بطوله كبيرة معتمدة من الوزارة هذه يحتاج لها حماس، الحماس هذا منكم انتم. فلذلك يا اخوان نزلت تغريدة بتويتر تطلع لكم امامكم على الشاشة، شرحها وباختصار بسيط. اذا انت حابب تشارك او تعرف احد فنان ودك انه يشارك، روح وشارك بهاشتاج بطولة باور شونج. الهاشتاج هذا باذن الله انه راح ناخذ منه ناس، وفقط الناس المحترفه. السواحات بعدين احنا نتفاهم مع بعض، لكن الان نبغى نعطي فرصة للمعرقين ونعطي فرصة للعرب فاهمين علي صح؟ طيب عشان ما اطول اكثر من كذا، هذا اللي بوصل لكم. البطولة راح تكون من 200 لاعب، في ناس بدعوات خاصة راح يجيهم الدعوة للعب، وفي ناس من الهاشتاج. اذا حاب تشارك روح للهاشتاج، نزل فيه اي انجاز لك، حتى لو انك ذابح bot، عندك لقطة قوية، game kills اللي تبي. فالتغريده بتكون تحت بالوصف. يفضل انها الان، المفروض انه بوقت المقطع اللي ينزل في اليوم يقفل التسجيل. ادري طولت بالكلام، لكن والله مستانس هذا الموضوع كله والبطوله باسمي والحماس هذا كله اللي صاير. اتمنى انكم تستمتعون معنا. وفي الاخير وفي الختام صلوا على نبينا محمد. وحاب اقول لكم مقطع اليوم ان شاء الله انكم تستانسون فيه. طفل صغير قابلناه ب squad عشوائي وخليناه يستانس. شكرا لكم، صلوا على محمد. اسف اني طولت. مع السلامة، اللهم صل على محمد. من وين لقيت؟ عندي رضاعات. لا لا، مين يطلق عليكم؟ والله يجنن يا ناس. يا رندره. ليش اسمه حمودي، اسمه يا حمودي. لا حمودي، ليش تذبحه؟ حمودي عندي لك shield تبغاه؟ تعال تعال صديقي، خذ shield يجنن، اشربه هذا. كفو انت كفو يا اخي، يا حلوة يا عيال. دوري اسولف معه، سولفت معه. انا اعطيك لا. حمودي انا اعطيك، لا انا اعطيك. تسمعني؟ 9 من 10. تسمعني ولا ما تسمعني؟ عطني ابغى اشرب. انت لا. ليش؟ كفو كفو. عطني ابغى اشرب، ما عندي. شوف اخذته اخذته. اخذت مين؟ اخذت الرضاعة. لا معي هذا وهذا بس. احمد مين اخذها؟ شكله اخذها الشيطان. الشيطان؟ ما اخذتها الشيطان. رجع رجع رجع. وش ارجع؟ مرحبا وسكدر. لا لا تكفى تكفى، خلاص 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 بالله، خلاص بالله خلاص. رجع البوم، رجع البوم هذا. طيب اسمع، طيب تفوزني الحين ولا ما بتفوزني؟ الا بفوز. شكرا. اعطيتك. حمودي انت تحفظ، حمودي انت تحفظ تتابع طيور الجنة؟ لا ناصر ناصر وش تتابع؟ وش تتابع انت؟ وش تتفرج؟ انصدم من الجيل، انصدم انصدم، يلا وش تتابع؟ وش تتفرج؟ MBC 1. يلا انصدم من الجيل. وش البرامج اللي تتابعها؟ وش تتابع في MBC 1؟ وش تتابع؟ حمودي؟ ما شاء الله الحارة. ما شاء الله. طيب تعرف مين من باب الحارة؟ حمودي تبي العبك لعبه؟ ايه. طيب ركز يا... اسمعني بلعبك لعبه. طيب ابشر ابشر. شو اسمه؟ في واحد يبغى يكلمك صديقي، هذا اذا جاء يحقق طلبات الناس كلها. تبغى تكلمه يحقق طلباتك؟ لا لا ما صدقني والله هذا كويس. حمودي يحقق طلباتك، خليني اناديه تكفى. ادري بس ما ابي انا. ليش؟ يمكن يعطيك كل شيء تبغاه، والله يعطيك كل شيء تبغاه. يعطيك كل السكنات، يمكن يعطيك اي شيء، يمكن يعطيك skin، يمكن. يلا تبغى اناديه؟ اناديه؟ طيب ثواني. تامر دقيقة الحين بيجي، اصبر. السلام عليكم. تامر السلام عليكم. ايوه لا تامر، عليكم السلام. حمودي تامر حمودي حمودي اللي قلت لك عنه. ركز معاي يا حمودي الان، تدري ايش بنسوي الان؟ معك تامر محقق الاماني، اسمع ايش بنسوي. اول شيء يا حمودي بنروح لل zone، جاهز؟ جاهز؟ ايه. بسم الله. ايه. يا حياتي. تعال حمودي تعال، تعال يا حمودي تعال. تعال، لا تعال. هذا تامر تعال يبغاك، تامر يبغاك. انا تامر، انا تامر، انا تامر. تامر تعال يبغاك، راح. شوف يا حمود، ركزوا معاي. دقيقة. وراك وراك. ركزوا معي الان، لا تطلع، اطلع فوق حبه. الان راح العبك لعبه، عندك طلب واحد يا حمود تطلبه، اي شيء تبغاه، تبغى V-Bucks، تبغى دولارات، اي شيء، لكن الطلب ما تطلبه الا اذا اشتغلت الشمعة. اذا اشتغلت الشمعة تطلب الطلب. جاهز؟ اشغل الشمعة ولا تبغى تفكر؟ شغل الشمعة. جاهز؟ 1 2 3. اطلب يا حمودي. ابي SCAR. جاك SCAR يا حمودي. اطلب طلب ثاني. تعال، باقي لك طلبين. شكرا. باقي لك طلبين، خليك قريب. اي طلب تبغاه. 1 2 3. اطلب يا حمود. ابي shotgun. shotgun جاك، شيل. باقي لك الطلب الاخير حمود، لازم تاخذ اقوى طلب، ما يصلح تاخذ اشياء كذا، تاخذ شيء قوي مرة. جاهز؟ 2 3. اطلب. نبي skin جديد. skin جديد يجيك يا حمود. اقبل الاضافة حقتي، اقبل الاضافة يا حمود، تستاهل. اقبل الاضافة. هيصه هيصه هيصه. سوي هيصه، سوي هيصه. لا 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 لا، سوي هيصه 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 هيصه. ايوه هيصه. ايه ما تبغى RPG؟ طيب لا يلا مبروك حمود، ارسلت لك اضافه اقبلها. طيب ولا مو طيب؟ الو السلام عليكم، انا رجعت. ايش صار؟ وعليكم السلام. جاء تامر عطاه skin. إيه؟ والله تامر جاك يا حمودي. طلبت منه، طلبت منه. وين تامر؟ وين تامر؟ تبغى اناديه؟ دقيقة. تامر تعال يا تامر، يكلمك حمود. ناديتني يا حمود، ايش بغيت؟ هذا تامر جاء. ناديتني انت؟ انا تامر. ها ايش بغيت؟ ايوه ايش تبي؟ انا تامر، انفذ الاوامر. اطلب اي شيء يا حمود يسوي لك اياه تامر. ابي شيء واحد بس. متأكد؟ متأكد. شبيك لبيك تامر بين يديك، اطلب. ابي رشاش قوي. رشاش قوي معك. هذا رشاش قوي ازرق. اختار رشاش قوي ازرق اقوى. عفوا اروح؟ خلاص اروح؟ ايه خلاص مع السلامة. لك عفوا، يجنن ما شاء الله، ربي يحفظه. ايش صار فيه؟ ايش صار بال game؟ تامر جاء اعطاه اقوى سلاح باللعبة. كذاب، جاك تامر؟ رشاش قوي وجاء تامر اعطاه سلاح. يا عمري ما شاء الله. اي اعطاه احلى سلاح. ليه ما طلب تامر يفوزك بال game يا حمود؟ اي صح. اناديه، اناديه يا حمود. ايوه متأكد اناديه؟ طيب ثواني ثواني. فجروهم. الو حمود، ناديتني؟ ناديتني حمود؟ ايوه. اطلب يا حمود، ايش بغيت؟ ابي افوز بال game. تفوز بال game، اكيد بتفوز بال game. تعال تعال، اصلا مرة بالهليكوبتر. تم. ايش فيك؟ ايش فيك؟ في ناس هنا، في ناس هنا، في ناس هنا، في ناس هنا، في ناس هنا. بيطيرون بالهليكوبتر، بيطيرون بالهليكوبتر. الله يقطع ام اللعب، كله هليكوبترات. تكسير شباب. مبارك اني كنا نقطع ام القهر. انا رميت كل شيء. سبانا 300 100. ايه sniper sniper انتبه. فوقنا فوقنا فوقنا. انا اللي قمت sniper. من مع رضعات. RPG من الهليكوبتر. انا معي، انا معي. امسك امسك، الله يلعن شيطانك، انت قاعد تلقم. يلعن شكلكم، انزلوا يا البوتات. عطني ثلاث الصوت خليني انفضهم. ابغى اضرب، ابغى ثلاث الصوت، ابغى ثلاث الصوت. تعال تعال يا حمود تعال. يلا يلا عيال، ما معي رصاص تكفون. انزل عطني، انزل عطني. انزل لي انزل لي انزل لي انزل لي. ارمي ارمي عندك، ارمي ارمي عندك، ارمي عندك، ارمي عندك. تامر جايك، الله يقطع ابليسك، امسكوا الولد لا يموت. يا حمود، حمود تعال تعال البيت، تعال البيت، تعال البيت. هذا حمود، حمود تروح لحولك. حمودي لا تموت، حمودي حمودي ارجع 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 حمودي، حمودي ارجع دقيقة يا اخي، ارجع ارجع حمودي. طلعين الجبل، طلعين الجبل، طلعين الجبل مسكين، طلعين الجبل مسكين. هاي اوه الله يلعن شيطانك. sniper وانا امشي وانا انط. صوت صوت صوت. يلا اساعد، ساعده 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 ساعده. اساعد. انت في ال high؟ انا في ال high، وراي ناس. انا مت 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 انا مت. ها انا مت. ها ما معي 70 موارد. خلاص انا مت. ال game عندك، ال game عندك. الله بالله غبنا غبنا. اعطوني موارد. ما معي موارد. 200 300 الحين. ارجع ارجع البيت، ارجع البيت. يلا يلا جاي جاي جاي. يقولوا لي اسطورة، حركات بركات و RPG اعطوني. ايوه احلى حركات بركات في الدنيا. zone zone بياكل. ابو خالد صفر مات، صفر مات. سعد برزون انا. ابو خالد صفر مات. لا one knock. يا القهر يا عيال، يا القهر. انا مايت والله اني ما اقدر اسوي شيء. خذ موارده ابو خالد، خذ موارده. يسعد امك ابو خالد، تعال لي مات. خذ موارده، خذ موارده. انا مايت. ساعده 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 ساعد ساعد خوي. ناصر ناصر ركز معي. لازم، لا انتم بال zone okay، بس ذولي معهم ال high، اذا معاك ليش تقدر تاخذ فيها ال high ground. خذ ال RPG، خذ ال RPG، خذ ال RPG، خذ ال RPG، ارمي عليهم الصواريخ حقتهم. معي RPG. كلكم معكم، كلكم معكم، لا توقفون. عطوهم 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 وبقوا. بس يكفي طلقتين، يكفي. لا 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 حمودي ليش تروح؟ حمودي ليش تروح؟ انا ما حمودي ارجع. احنا في ال zone، احنا في ال zone، احنا في ال zone. حمودي لا، حمودي مات، حمودي مات. روحوا له، روحوا له، روحوا له، روحوا له، قفلوا عنده، روحوا قفلوا عنده. جاي جاي جاي. ها والله لمن يجي اقسم بالله. بس ارجع، خليك. ايوه بس لا لا ابو خالد ندرعم ندرعم، ابو خالد ندرعم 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 ندرعم. باخذ الموارد اللي هنا، باخذ الموارد بس. ايوه صح عليك، صح عليك، صح عليك. مواردك، مواردك بنت كلب، مواردك بنت كلب. ابو خالد قفل على نفسك، لا تطلع high، لا تطلع fight، لا تطلع fight، قاعد يقوم يا ناصر. تعال تعال تعال. يا رجال يا ابو خالد ابي ماي، ابي ماي. ما قصرت ناصر، ناصر ما بقى احد في ال game، ها ما بقى الا اثنين، بقى ثلاثة ضدكم، ثلاثة ضدكم. حمودي يطلق عليهم RPG، حمودي يطلق عليهم RPG، يطلق عليهم RPG. حلو RPG، ما عليه ما عليه حمودي، عادي عادي، ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه، يجيبها ناصر يجيبها. ايوه ايوه ناصر، يا سلام عليك، يا سلام عليك ناصر. ترى الموارد تحت وال loot تحت. حلو، مواردك 200 زيادة، عشق RPG ك في حديد يمينك، حديد وراك، حديد وراك، حديد وراك. حلو RPG ك معك 10 طلقات RPG، full حديد، full حديد يا ناصر، full. اصقع ب RPG، اصقع ب RPG، اصقع ب RPG، ارخ حظه. اللي فوق، اللي فوق، اللي فوق، هو اللي فوق، اللي راعي الخلاط. ما عليه ما عليه، روق روق روق، لا تستعجل في البناية، لا تفرط واجد. عشق RPG تك يا عمري. loot loot، ساعدوني ساعدوني. خلنا نشتغل على الموضوع. ما عليه ما عليه، معاك معاك معاك. امكم جابت رجال، انزلوا. وسع وسع من كل جهة، وسع من كل جهة. ما عليه. كيف؟ كيف؟ ما عليه ما عليه حمود. يا حمود اقبل اضافه، ارسلت لك اضافه. ابغى تعريق تام يا عيال. كسروا كل البيوت، كسروا كل البيوت. ايوه والله اني يفوز، والله اني يفوز يا عيال. بعد ال game ابي دولارات. من اللي يقول لك قول كذا؟ ها؟ انت كنت في البداية تطلب skin بس، من اللي في البداية يقول كذا؟ اللي طلبك تقول كذا. مين اللي قال قل لك دولارات؟ ها؟ مين اللي قال؟ علمنا مين؟ الرجال. الرجال انك رجال. بس مين اللي قال؟ اللي جنبك يبغى دولارات صح؟ لا. الا اخوك يقول قال لا صح؟ مو اخويا، اختي اختي. الله يحفظها. عيال ابغى سلف طوب يا عيال، احد سلف ايش؟ ابغى انا اعطيك بس. ابغى سلف حديد شوي. حديد ابشر، تعال تعال. zone zone zone. وينك وينك؟ تعال قدامنا قدامنا. 50 50 30 1 حرفيا. اطلع عنده اطلع عنده اطلع عنده اطلع عنده. اطلعوا. لا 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 خلاص خلاص ما عاد نبغى، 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 امشي امشي، ما عاد نبغى. الله يلعن الشيطان. لا لا ما عليه ما عليه. انا كنت بالموارد. انت طلعت زي ناصر كلب loot. كل برود تقولها كذا صح؟ شكله بيقوم اخويا، شكله بيقوم اخويا. ايوه بيقوم بيقوم. خليك فوق، خليك فوق، خليك فوق، خليك فوق، خليك فوق مرة، خليك فوق مرة، خليك فوق مرة. sniper فوق مرة، فوق مرة. اتحرك اتحرك. يمين، لف يمين. راح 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 راح. انزل انزل انزل. خليك بال zone، خليك بال zone. لا لا تنزل، لا تنزل ال zone، ال zone، ال zone، لا تنزل، لا تنزل ال zone. استقبلهم من بعيد. راعي grapple، راعي grapple، خرطوم خرطوم للصوت. 23 مرتين، 23 و knock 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 knock. 23 مرتين. قرب لي، قرب لي منه، قرب لي منه، قرب لي منه، قرب لي منه. ما يمدي يطلق عليه عشان ال zone عنده. قرب لي منه. قاعد يقوم خويه، قاعد يقوم خويه، قاعد يقوم خويه. لا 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 حمود مات. انزل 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 شيله انزل شيله انزل شيله شيله احمد شيله شيله شيله. قربني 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 قربني. روح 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 ال zone، خش سريع. تربو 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 تربو. راح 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 راح. ضدنا كم؟ ضدنا كم؟ ضدنا واحد. ها؟ حمودي يذبحه، حمودي حمودي يذبح اخر واحد. يلا حمود اخر واحد. الفوز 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 يا حمود، الفوز الفوز يا حمود، الفوز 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 الفوز. ما عليك اشرب. تعال حمود امسك، حمود حمود امسك هذا، حمود امسك هذا، خذه خذه واخلط راسه. جاهز؟ اطلع له، روح منه منه. عندي عندي هذا، عندي هذا، عندي عندي عندي. ما ادري ايش ذي. حمود حمود هنا، حمود حمود. يلا خلطه. يا عمري يا عمري يا عمري يا عمري. هيصه هيصه هيصه، تعال تعال هيصه يمينه. هيصه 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 هيصه. هيصه هيصه هيصه. والله انك انت الكفو، والله يا اسطورة يا حمود. الحين باقي لك السكنات. هيصه. اطلع اطلع حمود اطلع. هيصه هيصه هيصه. حمودي وش store ك؟ sorry. ايوه. ها؟ store ك ايش؟ سعودي. سعودي؟ سعودي. طيب هذا الحساب حقك ولا حق اخوك؟ حق اخوي. اسمع يغشش. طيب اسمع اسمع، ابى اعطيك الحين هديه، لكن بشرط حقتك مو حقت اخوك. طيب؟ ايه. يعني تشتري فيها لعبه، تشتري فيها اللي تبغاه بكيفك. هلا والله. هلا والله، كيف حالك؟ اخوك فاز وسوينا له فعالية وفاز بالفعاليه وفاز بال game، فبنعطيه هديه، بس ابيك تركبها له وتعطيه السماعة بعدها. طيب؟ ابشر. ادخل ال store عشان اعطيك اسم البطاقة. اي والله جت 100. تستاهل تستاهل. الله. وعطني حمود. ايه. الو. هلا حمود. هلا حمود. شوف اسمع، الحين جاتك 100 دولار هديه، هذه حقتك، اشتري سكنات، اشتري العاب اللي تبغى. طيب؟ شوي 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 شوي. خلاص يا حمود؟ يا ربي. يلا مع السلامة، احنا بنروح ننام. مع السلامة. يلا bye. يعطيك العافية. الله يعافيك، يلا مع السلامة. إذا تبغى تفوز علمني.